اهلا بكل اخواتي في قناه المتواضعه يوميات بسيطه. معاكم امان ودي قناتي. بتمنى اكون خايفه على قلوبكم. بتمنى كده تستفادوا من الفيديو وتستمتعوا ان شاء الله. فيديو النهارده فيديو المصيف اللي مستنيينه من زمان جدا. هخطفكم كده خطفه سريعه على البحر وهنعيش مع بعض كده جو المصيف وهنشوف اليوم من اوله. فبتمنى منكم كده على ما نوصل للبحر، لو ما كنتيش مشتركه في القناه انزلي تحت على طول كده يلا وانضمي لعيلتي الجديده ان شاء الله. نكبر مع بعض وباذن الله نفيد ونستفيد. فيلا بينا كده، انزلي حط لايك حلو للفيديو عشان يشجعني انزل لكم فيديوهات كتير، وكمان اشتركي في القناه وكومنت حلو منك كده. ويلا بينا على البحر على طول ونشوف احنا رايحين فين. واليوم ده بصراحة كان يوم جميل جدا وفات بسرعة جدا جدا، ومن احلى المصايف اللي روحتها هو المصيف ده. فخمنوا كده من الطريق المصيف ده فين. خمنوا يلا كده على ما نوصل للبحر. البحر هادي جدا، مفيش زحمه، مفيش. بصوا روقان كده، روقان والله العظيم بجد. يعني من احب المصيف اللي روحته، يعني هو احسن مصيف بصراحه بالنسبه لي. مش عارفه بالنسبه لكم ايه، بس بالنسبه لي انا روحت قبل كده جمصه ورحت مره راس البر. فبصراحه يعني ده مصيف مريح جدا جدا، هادي، وكمان مفيش زحمة كده، واجواءه جميله جدا. فتعالوا يلا شوفوا معانا دمياط الجديده بقت عامله ازاي. والله العظيم بجد حاجه جميله جدا، اجمل من جمصه في نظري. تمام، في نظري انا، مش في الله اعلم بقى اللي شايفين حاجه تانية. تمام، انا شايفه ان مصيف دمياط الجديده مصيف هادي ومصيف حلو جدا جدا. ما شاء الله اتطور كتير في حاجات كتير حلوه جدا. وشايفين الاجواء معانا عامله ازاي كده. احنا لسه ما وصلناش على البحر. تمام، احنا كده وصلنا المصيف وماشيين كده زي ما انتم شايفين رايحين على البحر. خدنا مواصلتين. تمام، نزلنا دمياط الجديدة وعلى طول خدنا سيرفيز على البحر على طول. تمام، سيرفيز بيوصلك لحد البحر زي ما انت شايفة كده. نزلنا على البلاج اللي انتم شايفينه ده، مفيش مسافة كبيرة خالص. 10 دقايق بس كده او 5 دقايق بتوصلي للبحر على رجليكي كده. تمام، الاجواء جميله جدا، المصيف هادي جدا جدا. الشماسي بقى زي ما انتم شايفين والكراسي وكل اللي نفسك فيه موجود في دمياط الجديده. ما شاء الله شايفين البحر عامل ازاي. المياه جميله والبحر هادي بصراحه، يعني مفيش اجمل من كده. نزلنا طبعا خدنا شمسية على طول بالكراسي بتاعتها وقعدنا كده على البحر. طبعا كل اللهم صل على النبي الموجودين طبعا في دمياط اللي هم اهل دمياط الجديدة نفسهم دايما على طول بقى في على على العصر كده بتلاقيهم موجودين على المصيف هنا على البحر. تمام، بيقضوا يومهم كده وبيكملوا يومهم على البحر. احنا طبعا كنا جايين كده نقضي اليوم ونغير جو، فكملنا يومنا بقى كده على البحر. عايزه اقول لكم منزل يعني ما طلعناش من الميه الا بعد المغرب. يعني ما طلعناش من الميه غير لما الدنيا خلاص ضلمت خالص خالص خالص. يعني انا كنت مفكره بقى ان انا هروح دمياط الجديده مفيش بقى حاجات هنشتريها، مفيش حد بيعدي، مفيش حاجات حلوة زي جمصة واللي بشوفها في جمصة. فطلع العكس خالص، العكس خالص خالص. يعني بجد اتطورت كتير في حاجات حلوة قوي. دي اللي كانت مفيش من سنتين 3 4 كده، كانت صحراء، كان عند بحر كده، ما كانش في حد خالص بيروح دمياط، ما كانش فيه اهتمام بدمياط. لا ما شاء الله دلوقتي حاجات جميلة جدا. وفي كافيتيريا كمان ورانا هنا الناس بتسهر فيها كده بالليل. بصوا اجواء جميله جدا. كنا واخدين بقى معانا ايه فضلة خيركم بقى كنا واخدين فشار وكنا واخدين ساقع سندوتشات، حاجات كده لطيفه وظريفه وبسيطه ان احنا نقضي يومنا على البحر. خدنا كرسيين دول بالشمسيه بترابيزه حلوه كده وقعدنا بقى على البحر. احنا عايزه اقول لكم رايحين على الساعه 3. الشمس طبعا حامية جدا، مع المية المالحة دي تطلعوا على طول بقى كده إيه حاجة فظيعة. تمام، فلا احنا رحنا بقى طبعا في الهدوء خالص. الساعة 3 كنا ماشيين، وصلنا على الساعة 4:30. على ما قعدنا بقى كده ورحنا على البحر كانت الساعة بقت 5. على ما قعدنا برضو صورت شوية ونزلت البحر كانت الساعة 6. فخلاص ما نزلناش البحر غير خلاص بقى لما الشمس هديت خالص. وتمام ننزل بقى البحر في الوقت ده. تمام، المية كانت جميلة جدا. احلى حاجة بقى لو معاكي اطفال كمان بتنزلي كده البحر ومش خايفة عليهم، شايفة عينك عليهم، ما فيش زحمة يتوهوا منك. تمام، فزي ما انتوا شايفين كده بصوا المنظر بيحكي عن نفسه. وطبعا الموج كان صعب جدا جدا اليومين اللي فاتوا دول، انما هو سبحان الله كان هادي جدا اليوم ده. يعني خلاص بقى حلو جدا. سمعت اصلا في ارصاد
ان كان الموج شديد جدا، بس ما شاء الله هدت الموجة، كانت هادية ما كانتش شديدة اول حاجة، كان في روقان كده. فالحمد لله عدت على خير، وكان يوم جميل جدا واتبسطنا فيه. طبعا تجربة حلوة، ولو حابة اروح تاني مش هروح غير دمياط الجديدة، مش هروح جمصة، لان هنا اجمل بكتير. هتقولوا لي بقى وبالليل وهنروح الملاهي فين؟ عايزة اقول لكم برضو في هنا ملاهي قدام البحر برضو على طول، يا دوب بتطلعي وفي حمامات بتغيري هدومك، وكمان تطلعي على طول كده في ملاهي برضو حاجات حلوة. بس احنا طبعا سيبنا كل ده ورحنا على الحديقة على طول، الحديقة اللي في دمياط الجديدة. كملنا سهرتنا بقى طول الليل هناك. تمام، يعني عايزة كده تستجمي وتفسحي اولادك على دمياط الجديدة، نصيحة يعني لو حابة سيبك من جمصة بقى خالص، وخليكي على دمياط الجديدة، روقان كده. وشايفين البلاج عامل ازاي؟ ما شاء الله بجد هادي جدا، وفي حاجات كتير مميزة وحلوة في دمياط الجديدة. وبالليل بقى هتخشي على الحديقة على طول، بتدفعي تذكرة كده وبتوصلي على الحديقة. اللهم صل على سيدنا محمد. فيها طبعا ملاهي حلوة كتير، وفيها ملاهي برضو بتذاكر، يعني اللي انت عايزاه. تمام، المهم ده كان يومنا. بتمنى كده يا رب تستمتعوا معايا في الفيديو، والفيديو ماشي معاكم كده زي ما انتم شايفين. استمتعوا كده بدمياط الجديدة ومصيف دمياط الجديدة الجميل، اللي بصراحة كده فيه راحة نفسية لما روحت دمياط الجديدة عن جمصة كتير كتير. فاللي حابب طبعا يصيف على دمياط عدل، اعمل لك كده شوية سندوتشات وخدي اولادك وفسحيهم كده، ومن البحر على الحديقة. مفيش بقى زحمة، مفيش حاجات، فاهمين؟ لا، في روقان كده وفي هدوء هناك. فان شاء الله باذن الله، يعني لو ناوية اكرر الموضوع ده هروح برضو دمياط الجديدة، مش جمصة خالص خالص خالص. دمياط الجديدة حاجة تانية بجد، فرق كتير، فرق كبير جدا. في اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا كانوا بيلعبوا في الرمل، واحنا كده قاعدين قدامهم. حبيت كده اخطف معاكم شوية كده من مصيف، حبيت تعيشوا معايا الجو. وكمان عشان ما نزلتش فيديوهات من زمان، يعني بقالي كده حوالي شهر ما نزلتلكوش فيديوهات. بس بصراحة لان القناة مفيش تفاعل خالص، فبتمنى منكم كده تشجعوني وتجبروا بخاطري كده وتشتركوا في القناة. وكمان تفعلوا كده زر الجرس على الجميع، وكمان ترفعوا الفيديو بلايك حلو منكم، ويا ريت يا ريت تشيروه كده. وطبعا كل ده انتوا بتفيدوني لما تشيروا الفيديوهات بتاعتي، دي خدمة كده بتعملوها لي. فبتمنى منكم تشيروا الفيديوهات وتحطوا اللايك كده، بيشجعني، مش هيخسرك حاجة. كل اللي هتخسرين ان انت بس هتدوسي على اللايك. اللايك بيفيدني انه برفع الفيديو، واليوتيوب بيقترحوا اكتر، فبيتحمس بقى انا وبنزل فيديوهات. كنا واخدين برضو كده شوية العاب كمان يلعبوا كده على الشط. وكان بقى عايزه اقول لكم كان هناك كميه صدف وكميه الخلول رهيبه رهيبه. البحر ملان ملان الخلول وملان صدف، بجد كان في كميه هناك رهيبه. شويه شايفين كانوا بس العيال بيجيبوا كده بالجرادل بتاعتهم ويحطوا كده على الشط حاجات كتير كتير جدا. شايفين كمان الاجواء حلوه ازاي، وعربيات بتعدي وتوك بقى وعوامات وهدوم راحه جايه وفريسكا وحلاوه وتفاح. شايف يعني كل الحاجات اللي انتوا بتحبوها، وكل الحاجات اللي بتبقى نحب احنا الجو ده، والتين الشوكي والحاجات اللي بتبقى تعدي الجميله دي. يعني الاجواء بصراحه حلوه جدا. دمياط الجديدة ما خلتش نفسنا في حاجة. الصدفة دي كده كانت ملونة من جوه، عاملة زي الوان الطيف كده، حبيت برضو ان انا اصورها معاكم. فحبيت اعيش معاكم اليوم كده بكل تفاصيله، تفصيلة صغيرة جدا قبل اي حاجة. فبتمنى كده الفيديو يكون عجبكم، بتمنى تكونوا استمتعتوا معانا في الفيديو النهاردة. وقولوا لي كده لو لسه ما صيفتوش هتصيفوا فين، ولو صيفتوا فين السنة دي. ان شاء الله شفت تعليقاتكم كلها وهقرأها وهرد عليها كمان. بتمنى كده بإذن الله يكون عجبكم الفيديو، وبعتولي كده كمان الفيديو عجبكم ولا ما عجبكوش. إيه كمان العربية دي كان عليها شاب صغير، يعني مش صغير يعني هو مش شاب، يعني هو لسه صغنن جدا كده. دمه خفيف بصراحة، وكان بيبيع حاجات حلوة جدا. التوك اللي معاه جميلة جدا، وكمان أسعارها هادية خالص خالص، يعني مش غالية خالص. في توك ب7.5، وفي توك ب5، فاهمين، في ب10.
في معاه بنس حلوة، ومعاه عضادات جميلة وحظاظات وسلاسل، ومعاه كل حاجة، معاه حاجات كتير وطواق ما شاء الله، يعني معاه حاجات كتير. فحبينا كده نستفتح منه حاجة، وجبنا كده توك كمان من معاه. شايفين بقى منظر الغروب جميل ازاي؟ الغروب على البحر كده حاجة تانية خالص. استمتعوا كده بكل لحظة تعيشوها، استمتعوا بيومكم، حاولوا كده ما تعدوش اي لحظة حلوة غير ما تستمتعوا بيها. و اللهم صل على سيدنا محمد. كده اليوم بتاعنا الجميل اللي انتوا شايفينه ده بصراحة عدى بسرعة جدا، لان اليوم الحلو بيعدي بسرعة جدا جدا. رحنا على طول بقى على الحديقة. طبعا لو مش عايزة تروحي الحديقة بتروحي الملاهي على طول ورا البحر، يعني قبل البحر كده بشوية، في ملاهي حاجات وكافيتريات وحاجات حلوة كتير، حمص شام بقى وكل حاجة انت عايزاها كده على البحر بالليل، وشوي ذرة وكل حاجة نفسك فيها بتبقى على البحر بالليل قبل البحر كده بشوية. تمام. فاحنا رحنا الحديقة، كنا عايزين نكمل السهرة في الحديقة. هناك ملاهي حلوة جدا. استمتعنا طبعا هناك في الحديقة برضو، وخدنا اكلنا معانا، كان باقي كمان اكل من اللي احنا كنا واخدينه. ورحنا كملنا كده السهرة في الحديقة. وخلاص كده الفيديو بتاعنا خلص. بتمنى يعجبكم، بتمنى تستفادوا منه.